هي البنات سالات الماكينة. حيت من هاد العجينة. بالنسبة للبنات العجينة راه عجنت بالقمح وشوية دقيق ديال الشعير وشوية ال force، باش عجنت ال force ما كثرتوش لحقاش عزيز علينا الدقيق ديال القمح. السلام عليكم، صباح الخير، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي مزيان؟ كداير مع الصحة؟ كلشي بخير، اموركم هانيين؟ كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نشارك معكم بغيت نعجن. واخا انا راه ما كنعجنش لحقاش ما كيخلينيش نعجن معاكم. شهيت نصيفطو الخبز ديال الفران، ما نطيبوش في الدار باش ما تسخنش ليا الدار. غادي نعجن معكم وهانتوما معايا. هيا البنات بما عجنت الماكينة، هي عجنات، غادي نخليها غير هنايا باش تخمر، نخليها غير هنايا باش تخمر. ما عنديش اصلا شي حاجة. شوف الدراري يلاه صبحوا على الصباح، صبحوا على الصباح، رسلوا الكلات ديالهم بجوج. مرسها ولدي قال لك عنده شي حفلة باغي يمشي ليها، قلت لي انا ما عندي ما نعطيك، غنمشي نهرس كلتو. شي راه مزيانين البنات، كديروا لهم قلات الا عندهم شي حاجة مهمة ولا باغيين يمشيو شي رحله ولا شي حاجة، كيتعلموا الدراري انهم يجمعوا الفلوس الريوس، وماشي اي حاجة خصنا نعطيوها اليوم، وقت ما بغاو شي حاجة خصنا نقولوا لهم هاكوها. بالنسبة لهذا تاي راه بقى هنا من البارح، كنت صورت معكم فيديو فيه في كرتون رمضان وبقى هنا فوق الطبلة. صافي الماء تاع الفطور، يلا ولدي مشى تقدى ليا شي بطاطا خاصاني، قدا ليا شي بطاطا باش ندير الغدا، وجاب ليا القزبر والمعدنوس. المهم باش نطيب الغدا. وقالوا لي البنات ما كايناش شي خضرة زوينة في السويقه، ما كاين والو، ما كاينش في السوق نهائيا، ما كاين لا جلبانه لا لوبيا لا والو. بالنسبة للناس اللي كيكونوا كيخزنوا الجبانه والخضره في الفريكو، بصراحة راه كاين فيه بحال هكاك. يلاه ناوية ان شاء الله انني ندير هكاك. قلت حتى البرد من الوقت اللي تكون الجلبانه تكون حاضره وتكون الخضرة الموسمية تاع البرد كاينه، حيتاش باش كتلقاي في هاد الصاد ما كاين لا خضرة لا والو، يعني كتكون البطاطا وخيزو هو اللي كيكون. هما اغلبية ما كيبغوش ياكلوا ليا خيزو، كناكلوها انا وباباهم، هما اغلبية كياكلوا غير البطاطا والمرقه، هما هادشي اللي كياكلوا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة باش حاجة باش تخضري وشي خضيره موسميه ديال الصيف ما كاين والو. بالنسبة للشي الخرشف كاين عندي في الفريكو، ولكن عاوتاني ما كياكلوش هما، يعني الا درتو غناكلو غير انا وبابا، نولي دايرة جوج غداوات. ايوا هادشي اللي كاين. عافاكم البنات ديروا لي like، الله يسهل عليكم فضلا وليس امرا. نتمنى من ربي يعطيكم ما تمنيتو. لما دخلوا عندي القناة واشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الله يسهل عليكم البنات، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم يا ربي. هي البنات عجنات الماكينة غادي نغطي دابا. بالنسبة للدقيق راه فيه الدقيق ديال القمح وشوية الدقيق ديال الشعير شوية ال force. عجنت غير شوية اللي عجنت تقريبا قياس جوج خبزات، غادي نصيفطهم الفران ديال الزنقة. بالنسبة للشقاره ما عنديش شي حاجة بزاف، المهم راه نصهم مغسول. كاين عندي واحد الكوكوط ديال العشاء هي اللي كاينه عندي صافي، والطبله ديال الفطور، الطبلة ديال الفطور هي اللي كاينه عندي. غندير الماكينة الصابون، يلا درت فيها الحوايج غادي نخدمها. هادشي اللي كاين. هاد الصوله غنردهم بلاصتهم حيت جبت فيهم الدقيق. بالنسبة للفرنو راه مغسول، راني غاسلاه، الفرنو راه مغسول. غادي نصب معكم غير ندير معكم غير الغدا وصافي. هادشي اللي كاين اليوم، ما كاين لا شقه لا والو، كاين شي حاجة قليله. بالنسبة للدار سيقتها البارح وما شاركتش معكم صافي، باش غادي ندوز غير الشطابه للدار وهانتوما معايا. هاي البنات العجينة راها طالعه، راها خمرات، غادي نكرسها في هاد النخاله باش نحطها هنايا نخليها تخمر. بغيت نصيفطو الفران تاع الزنقة، باش نشعل الفران. عندي الفران ولكن باش نشعلو على حسب السخونيه باش ما يسخنش ليا الدار. ايوا صافي هادشي اللي كاين. صبر بحال هكايا كنصبر ندير هنايا شوية النخاله باش ما تلصقش. ندير تبارك الله البنات واحد جوج خبزات تبارك الله ما شاء الله كبارات، باش ما بقاش وحله معها في الطياب. غنصيفطو الخبز تاع الفران. بما تقلات هاد الكاميله غادي نحط عليها شوية الثومه. ولدي الصغير راه كيبكي، كنزرب باش نمشي نهزو. كنبغيش ندير الثومه في الاول باش ما تحرقش، حتى طاح البصله كنزيد الثومه. هاني جاي هاني. شوية البزار، سكينجبير ما كاينش عندي باقي، كاع ما خرجت نجيبو حيتاش كنطحنو، ما يمكنش نصيفط ولدي باش يجيبو ليا، كنطحن العطريه صافي. هيا البنات انا درت عليها الخضرة وغادي نسد عليها نخليها طيب. صراحة عجبوني هاد الكوامل هادو، خصني نزيد فيهم الكبيرة والصغيرة والمقالي ديالهم، صراحة زوينة. الله تكون غير بنينه، اذا كانت بنينه غنقولها لكم. نبدلو شوية غير من داك الطاجين، هي مريقه ولكن نحيدو نبدلو المريقه من الطاجين، نديروها في الكوميله ولا مقيله ولا اش غنقولوا ليها. ايوا هادشي اللي كاين. دابا قرصت الخبز خليته يخمر باش نصيفطو للفران. قلت غنعجن واحد شوية العجينة تاع المسمن باش العشية ندير لهم شي مسمنات الا خلاني ولدي بطبيعة الحال. غادي نعجن شوية المسمن نديرو دابا يعجن باش يلاه ترطب ليا العجينة باش حتى العشية ان شاء الله نديرو بها، نصاوب بها شي مسمنات، نديرو بها كاسكروط، وراه غادي نشاركهم معكم. صافي راه عجنت. بالنسبة لهادي ديال هاد ال bol ديال العجانه البنات ما غسلتوش، راه خدام ما غسلتوش لحقاش يلاه عجنت فيه الخبز، قلت غادي نعجن شوية المسمن ونخليه يرطب باش العشية نطيب. دابا ولا الدقيقة البنات كيحماض الدقيق مع هاد الحرارة. انا عندي الكوزينة سخونة كيحماض فيها الدقيق، يعني كاع ما خديتو هادشي اللي بقى عندي ديال الدقيق. الدقيق اصلا هي عندي هذا ديال الحلوة، الدقيق فرص ممتاز ديال الحلوة. هذا غادي نغربل شوية الدقيق ديال القمح، نحيدو منه النخاله نخلي غير القمح ونديرو يتعجن. باقي الماء ما غسلتهمش، سبقت الغدا والعجينه وشي حاجة اللي قلتي. هاد غادي نغسل دابا الماء. صافي البنات، صافي هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير فيه غير شوية الملح وواحد المعلقة ديال العسل وغادي نديرو يتعجن. غادي نزيد مازال شوية دقيق باش ما نطولش معكم الفيديو. صافي ها يا ربي الله الحمد لله. حيدت العجينة تاع المسمن، عجنت غير شوية باش دغيا نغلب عليها. شوية صافي وغادي نخليها صافي. درتها في ميكا نخليها باش ترطب. راه الكات الماكينة مزيان. كاين شي قزبر ومعدنوس هنايا غنغسلو دابا، نخلي هادي هنايا ترطب. نغسل القزبر والمعدنوس ونغسل هاد العجان والراس تاع الماكينة. صافي انا غنغسل الربيع هنايا. نغسلو ونقطعو نديرو في الفريغو يجمد. صافي بارك الله. نديرو هنايا وغادي نصبن. ندير هذا هنا حيت بغيت نغسل هاد الماكينة. صافي بالنسبة للماكينه راه مسحتها، potager كلشي نقي، الماعن غسلتهم. غادي ندوز نصبن دابا غير هاد السربيتات تاع ال potager، هاد السربيته اللي كنحط عليها الماعن غنصبنهم وغادي نغسل لنا الماكينة. ايوا صافي غادي نحط الغدا للدراري باش يتغداو. صافي ولدي انا غنشدك، ندوز غير هاد الشيفونات انا غنشدك. هاني هاني هاني. شوفوا البنات الخبز العدم زيناتو طيبتو في الفران تاع الزنقة. صراحة اول مرة كنطيبو في الفران تاع الزنقة، عجبني جا مقرمل حمر عين زوينات. البنات انا غادي نصاوب معكم المسمن. درت هاد الخماره حمراء، درت هاد السميده خلطتها هنا باش تخلط مزيان. هاد غادي نديرها في الشبانيه القياس اللي بغيتي، الا خصاتني نزيد، الا ما خصاتنيش هي غتبقى عندي هنا في الميكا. بالنسبة لهنا كاينه الزيت والزبده، يلا ذوبت الزبدة باقا سخونة، وهنا كاينه الزيت وكاينه السميده. يلا فقتي. واخا بلاتي. شوف بالنسبة للعجينه البنات ولات حلوة. انا نهزك. شي البنات اللي عنده الدراري الصغار ما يقدش يدير شي حاجة بخاطرو، يعني خصك ترضعي وتسكتي وترجعي عاوتاني. صافي اختي صافي. راه كنسجل فيديو اللي كيهضر. صافي البنات غادي ندير لك المونتاج. غادي نعاودو معاهم هادي. صافي اختي انا البنات غادي نقرصو معكم. انا شاده التليفون بايد وكنقرص بايد، انا نقرصو معكم وغادي نلوح. ما نصيبش ما لقيت اللي صورني، لحقاش بنتي اللي غتصورني شاده خوها فايق كتحركو. ما يبان لكم راه كتحركوا في la poussette. ايوا هادشي اللي كاين. ها هو البنات انا كنطيبو.